طيب هنا بيقول لي the universal gravitational law في number one and Coulomb's law are alike in that both عندهم ايه او هما الاتنين بيعبروا عن ايه. نفتكر كده ان ال universal gravitational law بيقول ان ال F equal G M1 M2 over R square، انما في Coulomb's law كان بيقول ان ال F equal K Q1 Q2 over R square. فطبعا واضح ان في تشابه، اهم تشابه ان الفورس ديت inverse proportional مع square distance، يبقى هما طبعا ما اقدرش اقول ان هما same proportionality constant. هي find the force between celestial bodies اللي هو celestial bodies اللي هو زي الاجرام السماويه وكده، فطبعا لا، لان ال universal gravitational law انما Coulomb's law لا. find only attractive force لا، لان كولوم ممكن يكون بيطلع repulsion force، فيبقى كده الانسر الصح بتاعي هو C. في 2 بيقول لي if the distance between two masses is tripled يعني بقت 3 times، يبقى كده ال gravitational force between them هيحصل لها ايه؟ احنا عارفين ان ال gravitational force اللي هي equal G M1 M2 over R square قلناها قبل كده فوق. انا دلوقتي لما ال R تبقى 3 times، ما هو خلي بالكم ان في عليها power 2، يبقى معنى كده ان هي في الاخر هتطلع بره السكوير روت، هتبقى سوري الباور 2 هتبقى 9، يبقى كده الاف هيحصل لها ايه؟ هتقل ل 1 over 9. يبقى لو الديستانس tripled بقت 3 times يبقى الجرافيتيشنال فورس decreased by factor of 9، يبقى الانسر الصح بتاعي هو B. طيب نخش على اللي بعدها. how many time greater is the earth's gravitational force on the moon than the moon gravitational force on the earth؟ طبعا سؤال من الأسئلة الصعبانية شوية، لأن لو خدنا بالنا احنا لو عندنا body M1 و body M2 فده بيأتراكت ده بفورس اسمها F، فده بيأتراكت ده بنفس الفورس اللي اسمها F، لأن هي action reaction force. احنا عارفين for every action there is a reaction equal magnitude و opposite in direction، يبقى معنى كده هما الاتنين بيأثروا على بعض exactly the same force. What is the gravitational field strength on a planet where a 2 kilogram mass has a weight of 6 Newton on the surface of the planet؟ يبقى أنا عارف إن ال F هي equal mg، وال G اللي هي ال gravitational acceleration constant هي برضو تعتبر هي ال gravitational field strength. يبقى أنا كده عشان أحسبها أقول إن ال G هتبقى equal F over m، فدي كده هتبقى equal 16 over 2، يعني هتبقى equal 8. اليونت بتاعتها يا اما متر بير سكند سكوير يا اما هي 8 نيوتن بير كيلوجرام. وحتى لو تلاحظوا اليونت ساعات بتفكرني بالرول، يعني بتفكرني ان هو هعمله فورس اوفر ماس، يبقى الانسر بتاعي هيكون اللي هو اول واحد اللي هو 8 نيوتن بير كيلوجرام. هنا بيقول لي which statement is true about astronauts in a space shuttle orbiting Earth at altitude of 380 كيلومتر. أول حاجة بيقول لي هل astronauts inside the space shuttle have zero weight؟ في الحقيقة هما ما بيحسوش بالجرافيتي قوي، بس هما لسه ليهم ويت. ما هو الويت دوت هو عبارة عن الفورس اوف جرافيتي أو الاتراكشن فورس اللي بتشدهم ناحية الأرث. في الحقيقة ان الاتراكشن فورس ديت لسه موجودة، فما اقدرش اقول ان هما ويتلس، لسه في جي ممكن ان احنا نحسبها. طيب تاني حاجة the earth's gravity is not pulling them towards the center of the earth anymore. لا طبعا، انت لو عند الصن انت في force of gravity برضو من الارث بتشدك ناحيتها، بس هي بتبقى ضعيفة، بس هي لسه موجودة وبتشدك ناحية السنتر. Space shuttle is falling freely and remains at the same distance from the center of the earth. في الحقيقة الانسر دوت هو يعتبر اكتر انسر صح، لان اي حاجة بتعمل orbiting حوالين الارث زي الساتلايتس او كده، فديت بيبقى فيه force of attraction ناحية السنتر بتاع الارث، بس نتيجة ان هما بيعملوا rotation في direction tangent للأوربت دوت، فالفورس بتفضل موجودة اللي بتشدهم ناحية السنتر، بس هما بيفضلوا يعملوا اوربتنج فبتفضل عند نفس الديستنس. يبقى هي كأنها بتفول فريلي
كأنها بروجكتايل طالع من مدفع او whatever، وبيفول فريلي او بيتحرك ناحية السنتر بتاع الارث، بس نتيجة لان هو واخد فيلوسيتي فبيبدأ ان هو يعمل روتيتنج حوالين الاوربت بالمنظر دوت. اخر ستيتمنت برضو تعالوا نعمل لها ستادي كده، بيقول لي the acceleration due to gravity at that altitude is only 10% of that at the surface of the earth. انا لو عايز اجيب الريشيو ما بين ال acceleration due to gravity في الحالتين، فاحنا ممكن نعمل حاجة بسيطة كده برضو، هاجي على جنب كده عشان خاطر ما بهدلش الدنيا هنا. ممكن نقول ان انا هعمل G1 over G2. G1 اللي هي عبارة عن G M capital over R1 square multiply الجي اللي تحت عشان هي divided، فانا هعمل جي ام over R2 square. الجي يلا باي باي مع الجي ام والجي ام يلا كمان. طيب ال R2 square اللي هي عبارة عن مين؟ R2 square اللي هي عبارة عن 6400 اللي هو الريديوس بتاع الأرث أو من السنتر بتاع الجرافيتي لحد السيرفيس، بلس ال 680. أنا مش فاكر بصراحة هي كانت كام، هرجع لها كده بسرعة. 380 يبقى بلس 380 كل ده سكوير اوفر 6400 اللي هو كان على السيرفيس بتاع الارث في الكيس الاولانيه، فاللي هي من G1، فيبقى هتبقى ديت بس، ديت بار 2. فلو جينا حسبناها فديت كده هتطلع about 0.89. فلو عايزين ان احنا نشوفها percentage، كل اللي احنا بنعمله ان احنا نعمل الرقم ده multiply 100%، فيبقى معنى كده ان هي هتبقى equal 89%. يبقى هي اقل 10%، مش equal 10% من ال value اللي هي على الارث او على السيرفيس بتاع الارث. يبقى الاجابه ديت غلط، دي تعتبر غلط، دي تعتبر غلط، الوحيده الصح هي C. Two identical satellites Y and Z orbits a planet at distance R و distance 2R. يبقى معنى كده مين في التو ساتلايتس would be faster؟ طبعا الريديوس بتاعه اقل هو اللي هيبقى faster، لان انا عارف ان السبيد بتاعت الروتيشن هي equal square root G الماس بتاعت البلانيت over R. فيبقى كده اللي الريديوس بتاعه اقل، يبقى كده السبيد بتاعته اكتر. طيب يبقى كده الساتلايت واي هو اللي هيبقى اكبر اكيد، بس هيبقى اكبر بقد ايه؟ هل الدبل؟ لا، لما ديت تبقى هافت فديت هتبقى روت 2، لان هي تحت الروت، فلما تطلع بره هتاخد سكوير روت، لان طبعا الريديوس هنا في الساتلايت واي هاف الريديوس في الساتلايت زد. فيبقى كده في الاخر هي هتطلع بره فاكتور روت 2، يبقى كده الانسر بتاعي هيكون سي. السؤال اللي بعديها ونكمل عليها. The gravitational field strength of the planet at the position of satellite Y هيبقى مال البوزيشن بتاع الساتلايت Z. I think طبعا من غير ما افكر ان هي هتبقى 4 times. طب ليه؟ ما انا عارف ان الجي هي عبارة عن G M over R square. فيبقى معنى كده ان بالنسبة للواي هو الريديوس بتاعه halved الريديوس بتاع زد، يبقى معنى كده ان الجي هتبقى 4 تايمز بتاعة الزد. او ممكن ان احنا نعملها ريشيو ونسبستيوت الريديوس دوت ب 2 ار والريديوس دوت ب ار، واقدر اعرف هما قد ايه من بعض. يبقى كده الساتلايت واي الجرافيتيشنال فيلد بتاعه هيبقى اعلى من الواي ب 4 تايمز. طيب نخش على السؤال اللي بعده. بيقول لي هنا two planets X و Y have the same mean density. The radius of the planet X is half that of the planet Y. يبقى الريشيو ما بين الجرافيتيشنال فيلد at the surface of the planet X to the gravitational field at the surface of the planet Y equal قد ايه؟ طيب خلينا نتكلم ان هما الاتنين عندهم نفس الدنستي. وانا بحب دايما لما في اي سؤال يقول لي ان مثلا الدنستي قد الدنستي، الفورس قد الفورس، البطيخه قد البطيخه، يبقى اروح قايل اهو الدنستي ايكوال الدنستي. مش انا عارف ان الدنستي دي هي عباره عن ماس اوفر فوليوم، يبقى ده ماس 1 اوفر فوليوم 1 باعتبار ان هو سفير، يبقى 4 اوفر 3 باي ار 1 كيوب. ده هيبقى ايكوال ام 2 اوفر 4 اوفر 3 باي ار 2 كيوب.
فال 4 over 3 باي هتروح مع ال 4 over 3 باي، يبقى كده هيفضل لي M1 و M2. هو مدينا given ما بين الراديوز أو الدايمترز، بيقول لي the radius of the planet X is half the radius that of the planet Y. طيب حلو جدا، يبقى أنا هروح كاتبها اهو كده given على جنب إن R بتاعت ال X equal half ال R بتاعت ال Y. يبقى كده أقدر أقول إن MY أو X M1 هعتبرها MX over RX ديت هقول إن هي half RY، يعني هشيل RX أو R1 وأحط مكانها half RY، والبار 3 هيخلي لي ديت 1 over 8 RY cube equal MY over RY cube زي ما هي. هنلاحظ إن R cube هتروح مع RY cube، يبقى كده لو عملت cross multiplication أو whatever أو حتى سبتها زي ما هو، يبقى كده الماس بتاع Y هيبقى equal 8 times الماس بتاعت X. طيب أنا هستفاد من ديت في إيه؟ بيقول لي الريشيو ما بين الجرافيتيشنال فيلد at the surface of the planet Y to that at the surface of the planet X هتبقى equal قد إيه؟ طيب احنا ممكن نكتب كده الرولز بتاعت الجرافيتيشنال فيلد انتنسيتي. G بتاعت X over G بتاعت Y هتبقى equal G M capital over R X square multiply وهنقلب G M capital دي بتاعت X دي بتاعت Y over R Y square. الجي والجي باي باي مع بعض. الامات برضو انا مش عارفها، بس انا هعمل سبستيوت باللي اعرفه. مين اللي اعرفه؟ انا عارف ان الام واي هتبقى ايكوال 8 ام اكس، انما الام اكس معرفهاش، وانا عارف دي ملتبلاي والمدلعه دي اكس. طيب انا عارف ان الار اكس هي عباره عن هاف ار واي، يبقى ديت هاف ار واي دي كده سكوير، يبقى هعمل هنا سكوير وهنا سكوير، والار واي اللي فوق هسيبها زي ما هي. يبقى تاني كده بسرعة عشان ما نتلخبطش، ار واي سكوير اهي حطيتها زي ما هي، ام واي عوضت عنها ب 8 ام اكس، ام اكس سبتها زي ما هي، وار اكس عوضت عنها هاف ار واي كلها سكوير، فالهاف خدت سكوير والواي خدت الار واي خدت سكوير. يبقى كده ام اكس هتروح مع ام اكس، ار واي هتروح مع ار واي سكوير وسكوير هما الاتنين، فيبقى كده في الاخر هيفضل لي الريشيو ديت هتبقى equal halved، يبقى هي 1 to 2 او 0.5، يبقى الانسر بتاعي اللي هو دي. The image below shows two sets of different celestial objects separated by distance indicated، واحدة اللي هي x واحدة اللي هي 2x. The mass of the objects are indicated too. Which set have the greater gravitational attraction force. احنا عارفين ان المفروض ان الاتراكشن فورس في الكيس الاولانية هتبقى equal G M over اكس سكوير، يعني جي ام سكوير اوفر اكس سكوير. طيب وفي الكيس التانية، في الكيس التانية هتبقى اف هتبقى ايكوال جي 2 ام اوفر 2 اكس، كل ده سكوير، يبقى في سكوير هنا وسكوير هنا. فاللي هنلاحظ ان 2 4 هتروح مع 2 سكوير اللي هي 4 برضو، يبقى معنى كده ان الاتنين عندهم نفس الجرافيتيشنال فورس، يبقى الانسر بتاعي هيكون بي. طيب نخش في اللي بعديها. if the mass of the sun were to become half its current value with Earth maintaining its same orbit, the time interval of the Earth's year would be هيحصل له قد ايه؟ انا عارف ان ال periodic time equal 2 pi r over v، يبقى معنى كده لو هو نفس ال R فضلت زي ما هي، يبقى ال V هتتغير. طب ال V هتتغير ازاي؟ نفتكر كده بقى ال V بتيجي منين؟ ال V بتيجي من سكوير روت GM over R. طب ما هو الماس بتاع الصن هو بيقول لي ان هي قلت النص، مادام قلت النص يبقى ال V هتقل 1 over root 2 عشان خاطر الهاف دوت هيطلع بره الروت 2. لما ال V تقل ال 1 over root 2 يبقى معنى كده ان ال periodic time هيزيد root 2، يبقى increase by factor
of root 2. طيب أتمنى تكون مفهومة. في اللي بعدها بيقول لي when a magnet is in motion relative to a coil the induced EMF of the coil can be increased by all the following except mean. تعالوا كده نفتكر الرول كان بيقول لي ايه. كان بيقول لي ان ال induced EMF هي عبارة عن negative n دلتا phi over دلتا t. فبيقول لي increasing the thickness of the coils wire لا ملهاش علاقة، هو كده بيغير ال resistance فيغير ال current مش بيغير ال EMF. طيب increasing the pole strength of the magnet طبعا لان انا لما ازود ال pole strength بتاع الماجنت يبقى معنى كده ان الفاي نفسها هتزيد لان هي بي في ايه. increasing the speed of the magnet ايوه طبعا لان انا لما بزود السبيد يبقى بقلل التايم. having soft iron core in the coil طبعا هتزود لي لان انا soft iron core بيعمل condensation للفلكس لاينز يبقى هيزود الدلتا فاي. يبقى الانسر الوحيد اللي عندي الغلط هو A. if a magnetic field B is pointing out of the page suddenly drop to zero what happened to the metal loop in that. في current هي induced clockwise ولا anti clockwise. تعالوا نفتكر مع بعض. انا دلوقتي المفروض ان هو ال induced EMF هو انا كاتبها فوق برضو هي negative n دلتا phi over دلتا t. كنا اتعلمنا حركة كده كنا بنقول ان هو لو بيعمل decreasing يبقى معنى كده ان الفاليو ديت هتطلع بالنيجاتيف. نيجاتيف وفي نيجاتيف اصلا يبقى كده الانديوس دي ماف هتطلع بايه؟ بالبوزيتيف. يعني بتحاول تطلع فيلد في نفس الدايركشن بتاع الفيلد الاصلي عشان خاطر تحاول ان هي ايه؟ تحاول ان هي تزوده. يبقى معنى كده هي هتطلع فيلد هنا اوتورد. يبقى الكويل نفسه يبقى كده فيه تو فيلدز الفيلد الاصلي اللي جاي من بره والفيلد اللي هو اوتورد اللي طالع انديوسد. طيب عشان الفيلد يبقى اوتورد يبقى معنى كده ان الكرنت هيلف ازاي؟ الكرنت هيلف انتي كلوكوايز. يا اما بحط الثامب اوتورد ذا بيبر يبقى كده بقيت صوابعي بتلف انتي كلوكوايز، يا اما بقول ان هو اوتورد يبقى معنى كده ان هو نورث، وعشان يبقى نورث يبقى معنى كده ان هو هيلف انتي كلوكوايز. يبقى current induced in counter clockwise direction. تعال نشوف 13 بيقول لي if a coil rotated 90 degree in a magnetic field be pointing to the left يبقى معنى كده ان ال current هي induced في انهي direction. تعالوا نفتكر كده هنا احنا ممكن ان احنا نشتغلها ان الكويل هو عبارة عن two wires. ازاي؟ كأن في واير هنا ده كده الواير دوت moving outward دوت اللي هو direction motion ودوت moving inward. فلو اشتغلنا ب Fleming right مثلا انا عندي الفيلد towards the left ده المagnetic field، فعندي في الرايت اللي هو الجزء من الكويل اللي هو على الرايت في الفيلد ناحية الشمال والواير نفسه بيتحرك لجوه لإنورد. يبقى معنى كده ان الكرنت هو انا طبعا عشان خاطر الصوت بس اللي طالع الصورة مش طالعة فمش عارف اقول لكم شكل ايدي هيبقى عامل ازاي. المهم ان في كرنت كده هيبقى upward. طيب بالنسبة للتاني برضو الفيلد ناحية الشمال وهو بالموشن outward يبقى كده الفيلد هيبقى لتحت. يبقى كده في الاخر هو هيحاول ان هو يعمل او هيحاول ان هو يعمل روتيشن انتي كلوكوايز كاونتر كلوكوايز. في الطريقة التانية طبعا اللي هي بتاعت لينز بس هي تعتبر ارخم شوية هنا، ان هو بيلف في الدايركشن اللي هو مديهولي او بيقول عليه دوت. الكويل هيبقى عامل كده فالفيلد داخل الناحية دي inward والفيلد كده بيزيد لان هو كان parallel وهيبدأ ان هو يبقى perpendicular. يبقى معنى كده الفيلد بينكريز ولا بيديكريز؟ الفيلد بينكريز لان في الاول الفلكس كان زيرو مفيش فلكس داخل جواه يبقى كده الفلكس بيزيد. لما الفلكس يبقى بيزيد يبقى الاخ دوت هيحاول يطلع induced field عكسه عشان يحاول ان هو يقلله من كلام لينز اللي هو نيجاتيف يعني. فعشان يطلع كده لو استخدمنا مثلا رايت هاند رول هيبقى احط الثامب مع السهم الاخضر دوت فهيبقى دوت كده بيلف انتي كلوكوايز، او نقول ان ده اللي بيطلع الفيلد يبقى ده النورث. فعشان ده يبقى النورث يبقى معنى كده ان هو هيلف انتي كلوكوايز لان هو ده اللي هيبقى طالع منه الانديوسد فيلد. طريقتين طبعا صح. بالنسبة للشكل ده
او للروتيشن بتاعت الكويل، فالاسهل هو ان انا استخدمه كانه 2 واير. طيب نشوف اللي بعديها. بيقول لي عندي واير x of length L forms a one turn loop and the bar magnet is dropped through. Wire y of length 2L forms two turns loop and the same magnet dropped through. Compare ما بين magnitude of induced current in these cases. حلو قوي الكلام دوت. ده كده مثلا هنعتبر ان انا عندي كويل اهو، ودوت التاني، بس دوت 2 turns، يعني دوت ال N ب2، ده ال N ب1، ده التوتال لينث بتاعه اسمه L، ده التوتال لينث بتاعه اسمه 2L. اقدر احدد الدايمتر من النمبر اوف تيرنز وكده من ريليشن بسيطة قوي، هو ان ال N equal اللينث بتاع الواير الاصلي over 2 باي r. اللينث بتاع الواير في الكيس الاولانية هو عبارة عن L، يعني انا لو عايز بس ال 2 باي ار لوحدها يبقى الار نفسها تبقى ايكوال اللينث بتاع الواير over 2 باي n. فالاولاني كان ال هي ال بس، والتاني n، ف في فوق هيبقى في l وتحت هيبقى في n. طب هنا هو 2l وال n ب 2، فدوت هيبقى فيه 2l ودوت هيبقى 2، فال2 هتروح مع ال2، يبقى معنى كده ان الاتنين نفس ريديوس، يبقى الريديوس بتاع ده هو ايكوال الريديوس بتاع ده. طبعا لو متمرسين شويه ممكن ان احنا نعرفها بس بمجرد النظر او من اول ما اشوف المساله. بيقول لي عايز الماجنتيود بتاع الانديوسد كارنت في التو كيسز. هو انا عارف ان الانديوسد اي ام اف في الكويل المفروض ان هي هتبقى ايكوال نيجاتيف ان في دلتا فاي، اللي هي هنقول ان هي دلتا بي اي اوفر دلتا تي. ففي هنا عندي واحد، الاتنين نفس الاريا، الاتنين نفس الفلكس، كل اللي هيحصل بس ان واحد ال n بتاعته هتبقى اكتر من التاني، يبقى اللي ال n بتاعته اكتر يبقى الانديوزد بتاعه هيبقى اعلى الدبل الانديوزد اي ام اف. طيب بالنسبه للكرنت، لا الكرنت بقى الموضوع مختلف. ليه؟ لان انا عارف ان الكرنت هو equal V over R، يعني ال induced EMF over ال resistance. اللي التورنس بتاعته كبيرة ال induced EMF فيه الدبل، صح؟ مش قلنا ال number of turns اهي الدبل، يبقى معنى كده ان ال induced EMF هتبقى الدبل، يبقى كده اللي التورنس بتاعته اكتر يبقى ال induced EMF الدبل. طب بالنسبة للريزيستنس، ما هو اللينس بتاع الواير الدبل برضو، اللينس اللي هيمشي فيه التشارجز بقى الدبل، يبقى معنى كده ان برضو الريزيستنس الدبل، يبقى في الاخر ال2 هتروح مع ال2 هيدينا نفس الكرنت بالظبط. يبقى معنى كده ان I1 equal I2 بس مش equal 0. هنا بيقول لي rectangular wire loop is being pulled through uniform magnetic field. What is the direction of the induced current? actually أنا مش هفكر في المسألة دي، هو no induced current. ليه يا مستر في no induced current؟ لأن بكل بساطة احنا عارفين ان ال induced EMF أو ال induced current هو negative n delta phi over delta t. هل بيحصل change في الفلكس؟ يعني هو لما الكويل يكون في الحتة دي لو اتحرك سنة بقى هنا، هل الفلكس الكمية اللي داخلة فيه اتغيرت؟ لا، ما هو يونيفورم ماجنتيك فلكس والاريا هي، يبقى معنى كده ان الفلكس جوه هو، يبقى معنى كده مفيش انديوز. طب واحد هيقولها لي بطريقة تانية، يقول لي يا مستر لا انا هشوفها بالوايرز. طيب يا سيدي، الواير ده والواير ده بيتحركوا بارلل للفيلد، الموشن بارلل للفيلد، صح؟ طيب يبقى معنى كده ان هما مش هيعملوا اندكشن. طب وبعدين بالنسبة بقى للوايرز دي، الواير ده والواير ده دول هيحصل فيهم انديوزد. واحد هيحصل فيه انديوزد كارنت لفوق، والتاني هيحاول يعمل انديوزد ام اف لفوق برضه. يعني دوت كده بيحاول ان هو يزق الكارنت كلوك وايز انتي كلوك وايز سوري، ودوت بيحاول يزقه انتي كلوك وايز، والاتنين قد بعض في الماجنتيود لان هما نفس اللينكس ونفس الفيلوسيتي ونفس الفلكس دينستي، يبقى في الاخر هيكنسلوا بعض. طيب نخش على اللي بعدها. بيقول لي there is a constant magnetic field directed into the page in the shaded region field. The field is zero outside the shaded region. اوكي
A copper ring slides through the region. For the indicated 3 position of the ring, an induced current exists in the ring position في مين ومين. طبعا احنا لسه حالين واحدة فوق ان انا طول ما هو بيتحرك جوه الفيلد فما فيش تشينج، يبقى الاخ دوت مفهوش. مين اللي هيبقى فيه induced current؟ 1 لان فيه تشينج اهو، هو ما كانش فيه فلكس وهو هنا وهو بيتحرك بدأ الفلكس اللي جوه يزيد. هنا الفلكس وهو بيخرج بيقل اللي جواه، انما هنا الفلكس هو يبقى معنى كده في البوزيشن 1 و 3 only، دول اللي هو فيهم induced current، انما اللي في النص مفهوش. لو طلب بقى direction induced current ده حلو جدا، يعني ديت بقى حتة اكسترا هنقولها، ان هو لو في الحالتين دول طلب مني الدايركشن بتاع induced current. فاول واحدة وهو بيتحرك لتحت الفلكس كده بينكريز، مادام الفلكس بينكريز يبقى هو هيحاول يعمله decreasing، يعني هيحاول هو يطلع فلكس outward عكسه. طب عشان يطلع فلكس outward يبقى معنى كده الكرنت بيلف ازاي؟ الكرنت بيلف كده، يبقى دوت كده انتي كلوكوايز. ده قلنا مفيش current induced، دوت كده الفلكس اللي تحت بقى الفلكس اللي داخل فيه بيقل، مادام الفلكس decreasing يبقى هو هيحاول يطلع فلكس inward في نفس الدايركشن بوزيتيف عشان خاطر يحاول ان هو يزوده. يبقى كده الكرنت هيلف ازاي جوه الرينج؟ هيلف كده ايه؟ clockwise. As metal wire YZ is moved along metal frame in the existence of uniform magnetic field as indicated in the figure. يبقى التيرمينالز ديت مين فيها هيبقى بوزيتيف ومين نيجاتيف؟ من قبل ما ابص هو no induced EMF. ليه no induced EMF؟ لان ال V parallel مع ال B، ال velocity directional motion parallel مع ال magnetic flux density، يبقى كده both terminals remain at zero potential. طيب في اللي بعديها a wire loop is pulled away from the current carrying wire. what direction the induced current in the loop هيحصل؟ دلوقتي بالنسبة للواير أنا عارف إن هو هيطلع مادام الكرنت اهو لفوق يبقى كده هيطلع هنا inward field وهنا outward field، إن هو فيلد بيلف حواليه على شكل سيركل. فلو استخدمت أمبير رايت هاند رول يبقى معنى كده هو السيركل هتبقى في الناحية ديت داخلة وفي الناحية ديت خارجة. طيب هو لما يتحرك في الدايركشن دوت فايه اللي هيحصل؟ ممكن ان احنا يعني اما نشتغل بلينز يا اما نشتغل بالوايرز برضو. لو اشتغلت على الوايرز بفليمنج ليفت هاند رول او سلاب رايت هاند رول وات ايفر، سوري فليمنج رايت هاند رول. فليمنج رايت هاند رول الفيلد لجوه مع البوينتر والفيلوسيتي ناحيه اليمين، يبقى الكرنت لفوق ده بالنسبه للواير اللي على الشمال. تاني الفيلد انورد لجوه اللي هو البوينتر، البوينتر في فينجر يعني، والفيلوسيتي ناحية اليمين فيبقى الكرنت لفوق. هنا نفس الكلام، هنلاقي ان برضه هيبقى فيه كرنت لفوق، بس كل الفكرة ان الكرنت اللي لفوق هنا اكبر من الكرنت اللي لفوق اللي هنا. يعني معنى كده ان دوت هيعمل فيلد انتي كلوكوايز ودوت هيعمل فيلد برضه انتي كلوكوايز بس ايه اضعف. يبقى معنى كده مين اللي يغلب؟ سوري ده كلوكوايز، اللي على الشمال كلوكوايز واللي على اليمين انتي كلوكوايز، يبقى مين اللي هيغلب؟ الكلوكوايز. يبقى معنى كده هو في الاخر هيبقى كلوكوايز. لو عملناها بلينز فانا بقول ان هو كل ما بيبعد عن الواير يبقى معنى كده ايه اللي بيحصل؟ كل ما بيبعد عن الواير المفروض ان هو الفيلد بيحصل له ايه؟ بيقل. مادام الفيلد بيقل هو inward والفيلد بيقل يبقى هو هيحاول يطلع فيلد معاه في نفس الدايركشن عشان هيحاول ان هو ايه؟ يزوده. عشان يطلع فيلد معاه في نفس الدايركشن يبقى الكرنت لازم يحصل له روتيت كلوكوايز. يبقى كده الانسر بتاعي برضه هيبقى في question من 19 ل 20 بيقول لي عندي aircraft flying due to north from Central Africa to North Europe, assuming that the wings act as continuous electrical conductors. As the aircraft flies to north, tips of the wing become increasingly charged. يعني الحواف بتاعتها بتبدأ إن هي التشارجز اللي عليها تزيد. What statement represents the scientific reason؟ تعالوا نتخيل أول الوضع.
تخيلوا معايا كده ان دي كده الارث، وعندي النورث بول اهو، والساوث بول طبعا تحت. فالفيلد بيطلع، الفيلد بتاع الارث بيطلع من الساوث للنورث، اهو بيطلع كده، بيروح في الدايركشن ده. يعني انا لحد ما مش راسمها حلوة قوي، بس تخيلوا كده ان الطيارة هنا بتتحرك، فهي almost بتتحرك parallel للفيلد، انما لما تكون بتتحرك في حتة مثلا هنا، فبتبدأ ان هي بتعمل cutting للمagnetic field lines. يبقى معنى كده ان الانجل عمالة بيحصل لها ايه؟ الانجل عمالة بتزيد، وكل ما الانجل تزيد يبقى معنى كده induced EMF اللي هي equal BLV ساين ثيتا. الثيتا عماله بتزيد، يبقى الانديوس دي مف عماله بتزيد وجرادولي بتبوينت للسيرفيس بتاعها، او بتبقى بدل ما هي بارل ليها، لا ده بتبقى بيربنديكولار عليها، او بتقرب ان هي تبقى بيربنديكولار عليها. فيبقى معنى كده ان الاجابه الصح بتاعتي هي سي. The aircraft moving with speed اللي هو 2700 متر، سوري 270 معلش، متر per second أو متر second per negative 1. The wingspan of the aircraft is 60 meter. If the Earth's field points to the flight X at 70 degree to the horizontal with strength، يبقى ديت كده البي. عايز ال potential difference induced in the tips of the wing، يبقى هنستخدم الرول اللي احنا قلناه فوق، ونلاحظ ان هو دلوقتي هو بتبوينت عند 70 degree مع الهوريزونتال، هو ده الانجل اللي انا عايزه عادي، لان هي طبعا الفلاي البلين او الايركرافت بتفلاي هوريزونتال. يبقى كده بي اللي هي 1.7 times 10 per negative 4 times اللينس اللي انا محتاجه اللي هو 60 times السبيد اللي هي 270 times sin 70. يبقى كده ديت هتطلع equal 2.5879 فولت. طبعا approximately هتطلع 2.59 فولت، يعني الإجابة بتاعتي اللي هي C. شكرا.